السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أم رفيق. اليوم جبت لكم وصفة تيراميسو بالقهوة والشوكولا. هذه الوصفة راح تجي بزاف بنينة. نمر مباشرة للوصفة وطريقة التحضير. لهذه الوصفة راح نحتاجو في récipient نديرو 4 صفار بيض، نديرو 4 مغارف سكر كبار، سكر عادي. نجيبو batteur نطلعو كامل هذاك البيض مع السكر، نضربوهم مليح حتى نتحصلوا على خليط يكون بهذا الشكل. بعد ما طلعت هذاك البيض والسكر تاعي، جبت 500 غرام ماسكاربون ما يعادل علبتين، العلبة الواحدة فيها 250 غرام. درت العلبة الاولى، زدت العلبة الثانية، هذه التحلية تاع الماسكاربون بالقهوة راح تكون بزاف بنينه، راح تعجبكم surtout لعشاق القهوة. نخلطوا كامل هذوك المقادير مليح باستعمال ال batteur. هنا لازم نستعملوا ال batteur باش la crème ديالنا تطلع مليح. بعد ما خلطت كامل هذوك المقادير، هذيك la crème تاعي درتها في ال frigidaire le temps اللي نخدم la meringue تاعي. هنا جبت 4 بياض بيض، درت لهم رشه ملح، ضربت هذيك la meringue تاعي بهذه الطريقة. هنا الملح ضروري باش تطلع لنا la meringue، اللي ما يديرش الملح la meringue ما تطلعش بلا الملح. ضربت كامل هذاك البيض والملح ديالي حتى تحصلت على une meringue كيما راهم موضح في الصورة. جبت هذيك la crème اللي كنت درتها في الفريجيدار، نبدا نزيد لها في هذيك la meringue غير بشوية. la meringue هنا لازم نحركو من الفوق للتحت باش ما يهبطناش، باش ما تهبطناش. بعد ما خلطت هذيك la meringue مع la crème، جبت قهوة مع les boudoirs، بديت نستف في les boudoirs ديالي، نستفهم كامل في le plat تاعي، le plat اللي يدخل الثلاجة. بعد ما ستفت طبقه اولى، نزيد ندير طبقه ثانية اللي هي la crème هذيك اللي كنت خدمتها وكنت حاطتها في الثلاجة. ندير كامل la crème تاعي، نسقم لها الوجه ديالها بالمغرفه كيما راهو موضح. نزيد ندير طبقه ثالثة اللي هي عبارة عن les boudoirs مشمخين داخل القهوة. نستف كامل le plat تاعي، نزيد ندير اخر طبقه اللي هي عبارة عن la crème هذيك اللي كنت خدمتها. صدقوني هاد التيراميسو راح يجي بزاف بنين بذوق القهوة والشوكولا، راح يجي روعه، يجي ما شاء الله. كملت واسيت كامل la crème ديالي اللي سيتها بالمغرفه. بعدها جبت كاكاو بني، رشيت كامل هذاك le plat تاعي بالكاكاو، درت لهم شوكولا، درت les pépites au chocolat، درت لهم شوكولا كتزيين، التزيين يبقى اختياري. هذا هو الشكل النهائي تاع تيراميسو تاعي تاع نهار اليوم. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة، ولا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime، رايكم في les commentaires، واللي ما راهوش يدير لي abonner يدير لي abonner فضلا وليس امرا. السلام عليكم، à la prochaine.